السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مين فيكم زي حالاتي كده متغرب ونفسه في السمنة البلدي الفلاحي بتاعتنا اللي في مصر؟ مش هنقف عند حاجة، برضو هنتصرف. انا جبت كريمة الخفق اللي انتوا شايفينها دي كريمة خفق حلويات مش بتاعة الاكل. جايبة تقريبا 3 لتر ونص، يعني كل علبة نص لتر. تعالوا شوفوا هنعمل ازاي، هنطلع منها سمنة جميلة جدا. انا هاخد علبتين علبتين علشان اعرف اضربهم. حطيت العلبتين وجبت مضرب البيض، هقعد اضرب فيها كده لحد ما تفصل. انا هصور لكم خطوه خطوه زي ما انتم شايفين كده. هتبقى الاول كريمه اللي انا يعني لو عايزه مثلا ازوق بيها تورته ولا حاجه، هفضل اضرب تاني لحد ما هتوصل للشكل اللي انتم شايفينه كده. هفضل اضرب اكتر لحد ما تفصل اللبن زي ما انتم شايفين عن الزبده. هيتبقى زبده بس. هجبت مصفى وهصفيها، هنزل اللبن كله منها، لازم اصفي اللبن كله تبقى زبدة صافية. مصفى كده بقى وانزل واحدة واحدة زي ما انتوا شايفين. انطقها شوية كده لحد ما تبقى كورة حلوة وتنزل لبن على قد ما تقدر. هبدأ بقى ايه، اعصرها بايدي، انزل باقي اللبن. مهم جدا انها تنزل اللبن كله. اللبن ده على فكرة بيبقى لبن حلو، يعني تستخدميه تشربيه، تعملي بيه حاجات تانية، قرص ولا حاجة كده، بقت هي زبدة. لو عايزة تكتفي ان انت تعمليها كزبدة بس يبقى لحد هنا، لكن انا عايزاها تبقى سمنة. فالحمد لله طلعت لي ما شاء الله الكمية الحلوة دي. هحطها على النار بقى، على نار هادية، تسيح كده على الهادي علشان ما تتلسعش من تحت لحد ما تسيح، وشوية اللبن اللي فيها يفصلوا ويبقوا تحت. ده اللي هيبقى ايه، المرطة. بس بصراحة هي ما طلعتليش مرطة الطعم الحادق اللي احنا متعودين عليه ده. انا بصور لكم خطوة خطوة علشان تبقى معاكم بالظبط. اللي حابب يعمل زي كده هيبقى قدامه الخطوات بالظبط. بصوا في الاخر بقى هي فصلت بقت سمنة. الريم اللي فوق الوش ده هي مش شرط تطلع معاكي ريم، بصراحة ساعات بتطلع معايا ريم. شلته بمصفى لان مش هحتاجه في حاجة. لما تبرد بقى خالص هبدأ افضيها في البرطمان بتاعي. بصوا بقى ما شاء الله طلعت لي قد ايه، يعني ال3 لتر ونص طلعوا لي تقريبا 2 كيلو و700 جرام و500 جرام كده. قولوا لي ايه رأيكم بقى، واللي هيعملها يكتب لي.